Audio Jungle. بالنسبة للمقابله صراحة كنا عازمين وبغينا نديو 3 points. علاش؟ لان درنا واحد ال parcours مزيان في هاد les derniers matchs، sauf le match، الماتش ديال برشيد اللي كنتاسفوا عليه وكنتحسر عليه بزاف، لانه يمكن هو اللي خرجنا من la course. Le seul match يمكن اللي ما درناش فيه نتيجة ايجابيه، mais les autres يا اما تعادل على برا ولا انتصار داخل الميدان. الحمد لله على هاد الانتصارات، والحمد لله على النتائج هادو. النقاط اللي حصلنا عليهم بعرق كتافنا avec un mérite ديال les joueurs صراحه، يعني حتى شي نقطة ما تصدقاتش علينا، وكان العكس، انه بعض النقاط مشاو لينا، ما غاديش نقول اخطاء متعمده، ولكن اخطاء تحكيميه اللي وارده في كره القدم، ولكن خصنا الضريبة ديال هذه النقاط هادو. ال parcours ديالنا الحمد لله مزيان، لان صراحة باش نكون واضحين، بداية السنة ما كناش كنتوقع هادشي. يمكن هذا هو الخطا، ما كناش عارفين انه يقدر الفريق développa في واحد الوقت وجيز. الحمد لله اللاعبين تجاوبوا مع le style de jeu، تجاوبوا مع ال projet de jeu ديالنا. Alors يمكن كاين واحد المكتسب الحمد لله اللي خصنا نحافظوا عليه باش الفريق انه يمشي في la dynamique ديالو. ونتمنى ان شاء الله المسؤولين والجمهور انه يدعم هاد اللاعبين هادو، لانه من الصعب انه نعاودوا نكرروا يعني هاد السنة هذه، لانه صراحة ملي كيكون شي فريق تقريبا بواحد النسبة كبيرة بزاف وتعاود تعوضوا بنتائج لاعبين اخرين وعطاو اللي هو مطلوب منهم واكثر، كان صعيب شويه. لهذا خصنا نديروا مجهود كبير نحافظوا على اللاعبين هادو، وباش ان شاء الله تكون استمرارية وتكون نتائج ايجابية بالنسبة للسنوات المقبلة ان شاء الله. دابا بينا نرتاحوا ونفكروا. c'est vrai كاين un projet اللي كبير ديال الدشيره، وخصنا نمشيو étape par étape، و les étapes، l'étape الاولى الحمد لله نجحنا فيها بواحد الشكل كبير. خصنا نحافظوا على statut l'équipe، sinon وحصنا كنتمنى حتى الجهات المسؤولة تكبر ال budget ديال ال club، لان sinon غنبقاو ديما نتخبطوا في المشاكل، فين ما بان شي لاعب ما نقدروش يعني نحافظوا عليه، لانه السوق ما كيفرض على اللاعب انه حتى هو يقلب على راسو. c'est pour ça ضروري ضروري ال projet du club، ماشي l'entraîneur، ماشي les joueurs، ماشي المسيرين، projet ديال الجهه، ديال المدينه، ديال الناس المنتخبين. ولهذه رسالة باش، لان كنعانيو في le recrutement، لان ملي كتبغي دير recrutement كيكون صعيب عليك ت recruter le joueur اللي بغيتي نتايا، كتدخل فيه فرق اخرين يمكن في الهوات، وكنلقاو معاهم مشكل يعني في ال budget اللي كيحطوا niveau ديال le recrutement. c'est pour ça خصنا il faut augmenter le budget du club باش نطمحوا ان شاء الله مستقبلا. وايضا الارضيه، البنية التحتية حتى هي اللي يعني انا كنتخيل بهذا المستوى هذا، كون كانت بنيه تحتيه في المستوى كيفاش غيكون الفريق؟ لان اول حاجة خصنا نستافدوا فيها واللي خصنا نقلبوا عليها البنية التحتيه، باش انه الفريق يعني يكون مرتاح، يكون مستقر، يكون استقرار. ومن طبيعة الحال ملي كنشوفوا هذا le jeu هذا ومقارعه فرق الكبار، الا شفنا فرق اللي فوق منا راه فرق اللي عندهم ميزانية كبيرة بزاف ولاعبين كبار بزاف، ولكن هذا الشيء ما كيعطيش فرق على الميدان. كاين un travail اللي كيدار. بهذه المناسبة كنشكر le staff، que ce soit le staff technique، que ce soit le staff médical، وحتى جميع يعني الناس اللي كانوا وراءنا ودعمونا، وخاصة الجمهور اللي كان كيساندنا في السراء وفي الضراء وجميع المدن، يعني حتى هو كان ليه كل احترام وكنشكروه. وايضا المسيرين اللي كيحاولوا يسيروا الفريق par rapport الامكانيات اللي كاينه عند الفريق. Audio.